السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله جبت لكم اللاطه ديال الحوت اللي درتها للفطور وقلت نشاركها معكم، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. المقادير هما كيلو ديال البواجو اللي غسلته مزيان وحيدت له داك الشوك اللي كيكون عنده في الدار ودرت فيه التقيبات باش تدخلوا شرموله، ونص كيلو ديال البطاطا وثلاثه خيزوات اللي قطعتهم دوا ورقاق وقزبور ومعدنوس وفلفله اللي قطعتها طويله والزيتون الخضر وجوج حبات ديال المطيشه اللي قطعتهم كذلك دواور وحبات البصله اللي قطعتها طويله وبصله خضاريه، واحد المعلقه ديال الهريسه وثلاثه دريوز ديال الثومه اللي حكيتهم وواحد دامه ديال كنور ديال الحوت وجوج ورق سيدنا موسى ومعلقه كبيره ديال المطيشه ديال الطاسه ومعلقه صغيره من كل من الملحه والخرقوم والتحميره والكمون والابزار. خليكم مع الطريقه. كنجيب الاناء اللي غادي نخدم فيه كندير فيه نص كميه كبيره ديال القزبور المعدنوس وكنخلي 8 معالق. من بعد كندير داك الهريسه اللي كتجي حتى هي لذيذه، يعني الحار كيجي زوين في الحوت. كندير ديك الثومه 3 دريوز ديال الثومه كبار حتى ل4 اللي بغيتو، حيت الثومه كتجي هائله في الطاجين مع الحوت. كندير الابزار والكمون وديك لاطري كامله اللي عندي ونص كاس ديال الزيت البلديه والزيت الروميه. ديك مطيشه ديال الطاسه اللي درتها بزلافه وحركتها مزيان مع شويه ديال الماء، كندير نص كميه كنخليها من بعد. وكنور اللي كندير فيه غير نص حبه، يعني ما كنديرهاش كامله حيت كنجهدها الريحه ديالها، ما كنديرهاش كامله، كندير نص كميه وكنخلي النص الاخر. ومن بعد كنبقى نخلط شي كامل مزيان، يعني شرموله خصها تخلط مزيان وتشرب بعضياتها. كما قلت لكم ما تنساوش نص حامضه، عصرت نص حامضه درتو كذلك. كنكمل بهذا الشكل هذا. من بعد ما خلطتها مزيان ديك شرموله كنبقى ندهن الحوت هو اللي كنبدا به باش نخليه يرتاح ويتشرب ديك شرموله. كندير له شرموله كما كتشوفوا، كنديرها له حتى من الداخل. كاين اللي كيدير بالسردين وكاين اللي كيدير الطاجين ديالو بجميع انواع الحوت. انا درتو اليوم بالبواجو وقلت نشاركها معكم، وكما قلت لكم نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. كنجيب اللاطه اللي ندخلها للفران كندهنها بالزيت، كنستف البصله هي الاولى ومن بعد منها مطيشه اللي درتها في ديك الشرموله اللي بقات ليا من الحوت، كنستف كذلك مطيشه. وكنجيب بطاطا وخيزو كنديرهم في الاناء اللي فيه شرموله، يعني درت كميه كبيره شرموله شاط ليا شرموله، كنخلط فيها مزيان داك بطاطا وخيزو باش حتى هما يشربوا شرموله مزيان. كنستف خيزو هو الاول هو اللي كيشد الطياب، انا ما سلقتهمش، انا درتهم ديريكت خضر يعني طابوا ليا في مده قصيره. كنستف نص كميه ديال البطاطا وخيزو، ما كنستفوش كامل، كنستف غير نص كميه ديال البطاطا وخيزو على هذا الشكل اللي كتشوفوا. والكميه الاخرى حتى كنستف الحوت فوق ديك البطاطا وخيزو. كما تشوفوا كنستفها بهذا الشكل هذا. عاد كنستف البطاطا اللي بقات ليا نص كميه اللي بقات ليا الاخرى، كنستفها كذلك فوق داك الحوت، يعني كيجي الحوت مدفون ما بين الخيزو والبطاطا. وكنجيب ديك الفلفله اللي قطعتها كنديرها في الشرموله اللي بقات. يمكن لكم ديروا فلفله خضراء، يمكن لكم ديروا الصفراء، يعني ماشي الحمراء. انا كما قلت لكم غير قلت نشارك معكم الطريقه اللي درت انا في اللاطه. وحنايا كنبغيو دائما اما كلاطه الحوت اما طاجين نحطوه في الفطور. وديك شرموله اللي بقات ليا كنزيد لها داك القزبور وديك مطيشه وكنحركها مزيان وكنسقي بها داكشي كامل اللي درت، كنسقي بها داك الحوت وديك البطاطا. يعني داكشي علاش خليت انا داك القزبور ومطيشه، قلت ما تبقى لي الشرموله خليتها باش من بعد عاد نصوبها. ساعه بقات لي شرموله زدتها غير فوق منها وغادي نسقي بنص كميه ونص كميه غادي نخليه حتى بقى نطلع عليه نشوف واش طاب. الا لقيتو ناقص لاصوص غادي نزيدو ديك الكميه اللي خليت.
والزيتون الخضر كنستفو بحال هكا، يعني ماشي كنستف حبه حبه، غادي ديرو بهاد الطريقه هادي. كنبقى نحطو فوق داك خيزو وداكشي كامل. المهم كنحط الزيتون الخضر وكندير داك ورق سيدنا موسى اللي كيعطيو حتى هما لذه زويونه. والبصله الخضريه انا كتعجبني البصله الخضريه، كنديرها في الشلاضه، كنديرها في الدواز، كنديرها في هاد الشكل هذا ديال اللاطات ديال الحوت ولا اي لاطه درت حتى هي لذيذه. كنبقى نقطع فوق منه بهذا الشكل. وكما قلت لكم كندير داك ورق سيدنا موسى اللي حنا المغاربه كنديرهم يعني في اي حاجه، يعني كيعجبونا كيجيو زويونين حتى هما، وعندهم المذاق ديالهم لذيذ. كنغطيه بابي الومنيوم وكندخلو الفران، ومن بعد ما طاب كيجي على هذا الشكل هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وشكرا لكم.